السلام عليكم الدراري ومرحبا بكم في فيديو جديد. في الفيديو كنت très très spécial الدراري، وفي هذا الفيديو كون واعر الدراري. وقبل نبداو الفيديو متنساوش تحطوا like الدراري، وسمحوا لنا الدراري حيت تعطلنا عليكم الدراري. المهم داكشي علاش. المهم اليوم غنديرو ال one shot اخوتي، هاد التحدي ال one shot الدراري، حيت ما عنديش room تنكون room بحال هكا one shot، ما كاينش شي ها ولا ها بحال هكا ال one shot اخوتي. خصني المهم الدراري سمحوا لي بزاف حتى عطلت عليكم مده كبيرة بزاف، وحيت الله لا هيت. المهم الدراري تعطلت عليكم بزاف، سمحوا لي وحق الله الدراري سمحوا لي، راه حيت و كانت مريض وراسي دابا تيضرني، مازال تيضرني. درت لكم دابا فيديو ولقيت الدعم قليل الدراري، داكشي علاش وخصني الدراري فهمتوا الدعم، شجعونا الدراري بالدعم. ونبقى نحط لكم les فيديوهات كبر ال chaîne ديالنا ان شاء الله، ونبقى ندير لكم مسابقات نشوف بيه خوتي فير باس الوغ. المهم اللي بغيتو الدراري، المهم نبقى ندير رومات العيبات اللي بغيتو نتوما. المهم ديروا لنا الدعم اخوتي. انا جيت درت لكم الفيديو الدراري ال one shot حيت تعطلت عليكم بزاف، ودابا راه مازال راسي تيضرني وكاس تنفيلمي لكم الدراري، داكشي علاش. ان شاء الله ندير شي 1 vs 1 ضد يعقوب، غير بهاد السلاح الدراري، ونشوف شكون اللي احسن. غنديرو room 1 vs 1 على هاد السلاح هذا. وهنا بقاو تيقتلونا الدراري، حيت هذاك كان عنده الكارة ودابا غي طنطن ليا الراس ديالي. الله لهيت ضربت عليه، ما خصوش يشوفني انا كاع، يشوفني شي بحال هكا يشوفني انا قتلني. اصلا هنا كان عندي الويفي ثقيل، الويفي ثقيل شوية الدراري، داكشي علاش الويفي ثقيل شوية. و الدراري الفيديو بزاف الدراري، شي هيدشوتات شي one shot بزاف الدراري. المهم انا في diamond 3 قرب diamond 4، كنت طلعت diamond 4 وطلعت diamond 3. انا تقتلني واحد shotgun. المهم ان شاء الله نطلعو ل heroic، علاش لا. عندي 5000 من ال ticket الاخر، بغا نجبد 6000 باش ناخد الرقصة، ما ناخدش. المهم ان شاء الله ناخد l'Elite Pass ان شاء الله. المهم الدراري كان هذا هو الفيديو ديال les one shot الدراري. Peace ليكم و دراري تهلاو، peace ما عليكم. ما تنساوش ديروا like الدراري ودعمونا abonner الدراري، وبارطاجيو مع صحابكم الدراري. اللي يتفرج معنا يبارطاجي الدراري، شقا نحط لكم فيديوهات واعرين ونصار عليهم ونمونطي لكم مزيان. دابا يلا جا نتعلم.